ما تجرحتش منك وما توجعتش منك. اوعي تفكر اني عيل صغير علشان سني من سنك، لا ده انت اضعف من انك توجعيني. انا قاعد وعارف ان نفسك ترجعيني، بس خلاص الوقت فات، قلبي من ناحيتك مات ودفنت. انت ما تعرفيش ان هنتو لما خليته خضع لك فاكراني هموت من غيرك. يا ويلك، نسيتي قسوة قلبي؟ نسيتي قسوة قلبي وكبريائي؟ انا العايدي وعارفاني، وعارفه ان كبريائي واصل لفوق. قولي لقلبك يفوق، اوعي تفكري ان فراقك اثر فيا. خدت اللي ليا وسبتلك شوية فكر، سبتك أرملة وفضلت بك. أنا مش زعلان إني سبتك، ولا زعلان على حبك، أنا زعلان على تعليمي اللي راح هدر. وإنت عارفة إن قلبي أقسى من الحجر، شفت القدر، الواحد يعمل اللي يدخل الجنة وبعدين يلقى نفسه. غدر بيا ما قتلش قلبي، لا ده جواه. كل الوقت اللي فكرته فيك تاه، قلت هاخد بايدي الطار، وادي اهو دورتك من نفس النار. ونارك مش حرقتني، دي دفتني، اما ناري حرقتلي قلبك. كنت متأكد اني هلاقي غيرك، قلت هلاقي واحدة تانية، فجأة ظهرت في حياتي تالية عوضتني عن حبك الكذاب. فأنا قلتلك قلبي من ناحية كذاب، مش عايز أجرح مشاعرك أكتر من كده، بس انت اللي اضطربتيني، يا ريتك تنسيني واعملي زيي، قولي للكل إني خنتك، قولي للكل إني خنتك وسبتك، وقولي لهم اني جيتك وانت اللي رفضتيني، قولي لهم يا ريتك ما قابلتيني. مش مهم تعرفيهم اني كنت معاك رايح، غيرك عرفتني وثبتت اني عمره ما كنت فاجر، فما تجيش تلوميني اني بعدت. انا ما كانش هدفي اني اعرف اي بنت، لا انا كنت بحبها، كنت بحب، بس انت ما تستاهليش. صورت مضينا في أوضة وطلعته من البلكونة وقفلت عليه الجزاز والشيش، وبعد ده كله أحب أقولك ما جرحتيش.